كي تخرج من تونس مش معناه تكرهها، وبالعكس تعرف تونس وتحبها اكثر كي تخرج، وتنجم تنفعها اكثر حتى من انسان بقي فيه. والغربة والمانيا وسيلة باش تحقق الحلم ولا الهدف متاعك، مش معناتها اوروبا جنة، هي فقط وسيلة. وهذا كل باختصار حكينا فيه في الفيلم القصير من اخراج رفيق، هو اللي مثل فيه دور البطولة، لكن فما دور كان اهم من دور البطولة هو دور ماتي معناها في الفيلم. تبارك الله على وجهي، تبارك الله تبارك الله. التصوير يعني والمبدع علاء، وغاديك علاء وغاديك محمد امين. تحيا تونس وسوريا عاد. تحيا سوريا. عنصر يعني لا لا يفدلك محمد امين، وضع المشاهدين. نفدلك هو حقه ما فدلك. وبعد عملت انا المونتاج. وحاجه اخرى شباب، لقطة الدرون ولا لقطات هيك في تونس ولا في المانيا كلهم اني مصورهم قبل، يعني مش stock footage بالرسم، حاجة معناها خدمة دي تعبنا عليها، خاطر نتفاهم فما برشا عباد يسحبوها stock footage من الانترنت ولا حاجة. وبالرسم شباب رفيق تعب على الاخر في الفيلم هذا. اولا جاي تقريبا 4 سوايع ولا 5 سوايع سفر بالقطار، وزيد مريض وما عملناش راحة شباب، تصوروا 7 6 سوايع تقريبا حني نجروا، ها نمشوا منا ها نصوروا منا شباب، بالرسم بقينا نجروا معناها على بعض. واكثر حاجة وجعتني ان الدجاج شباب اللي صورنا بيه برد وما كليتش معناها بالرسم، لا علينا. فيق مشي كلي في ال train، عملنا لك ساندويتش صغير ومشي يجري يجري يجري، الحمد لله خلطت بركة على ال train. وهو مش هو خلط الصراحة باش نقول لكم واضحين، مش معناه هو يجري ياسر ولا حاجة، ال train هنا ديما يتاخر معناه جاب ربي معناه جاي في الدقيقة الاخرى. بالرسمي نشكر خاطر وثق فيا بالرغم ضغط الوقت والتعب وكل شيء، لكن بالرسمي النتيجة عجبتني على الاخر والفكرة حلوة. وشباب والله بالرسمي كانني ولا رفيق ولا علاء ولا حاجة ما عندناش ربح بالرسمي، فعليا ما عندناش ربح من الفيديو هذا. هو الصراحة عمل برشا مشاهدات معناها 260,000 في 4 ايام وقيل ولا 5 ايام، لكن كعملناه لا فما sponsor لا فما حتى شيء، كنا نجموا نبقوا نستنوا نحاوموا على sponsor، نحاوموا على واحد يمول، نحاوموا على كذا، وزيد ارقام معناها رفيق جيدة مع نجموا نحاوموا على sponsor، لا حبينا نعملوه وحدنا، حاجة نحبها نمارسوا الشغف نتاعنا وتجي خدمة تعجبكم انتم. حاجة كما هيك كان تزيد على sponsor ولا حاجة تنجم الخدمة تفسد ولا حاجة تنجم ما تعجبكمش، والحمد لله عجبتكم. وان شاء الله وعد مني الخدمة الجاية مع رفيق باش تكون حاجة اقوى برشا، كنت نلقى مصور اخر معناها ولا حاجة.